صدقوني الوصفة هذه عندها أكثر من شهر وهي في التليفون تستنى، اليوم باش كتب لها ربي تطلع. سلام سلام، واش راكم؟ ان شاء الله كامل تكونوا بخير، وان شاء الله تلقاكم هاد la vidéo في احسن الاحوال يا ربي. بناء على الطلبات تاعكم demandيتو من عندي pâtisserie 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 pâtisserie، bien sûr ما نرفض لكمش واش تحوسوا نتوما. Alors جبت لكم هاد الوصفة تاع la pâtisserie ب génoise غير بثلاث مكونات، هذا مكان، وجات قنبلة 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 في البنه. نروحو directement نشوفو واش نسحقو. Alors اول حاجة نروحو نحضروها هي la génoise. La génoise انا راح ندير السنيوه تكون كبيرة puisque حندير ثلاث طبقات. Donc عندي 6 حبات تاع البيض مع كاس غير ربع تاع سكر، la vanille، قرصة تاع الملح، ونضرب كلش بال batteur. ضربوهم حتى يدوبلا ال volume، يولي الخليط تاعكم بيض، وال volume كما قلت لكم يدوبلا، ماشي غير يدوبلا، اضعاف المضاعفه حتى يطلع كامل الفوقه. شوفوا كيما كنت لاحظتوا هنايا. باش نعرفوا بلي la génoise تاعنا راهي ناجحة واش ندير؟ نحكم cure-dent ندخلو، اذا قعد لي واقف donc راهي c'est bon، راهي واجدة باش تدخل الطيب، راهي ناجحة 2000%. الا قعد يطيح سما مازال نزيدو نضربوها. كيما كنتو تشوفوا انا ال cure-dent قعد لي سوا سوا. ومن بعد نجيب لهنا الفارينه، عندي كاس غير ربع تاع فارينه، نكملو كاكاو، معناتها ربع كاس كاكاو مع كاس غير ربع تاع فارينه، نغربلهم مليح ونبدا ندخل بال fouet من التحت ومن الفوق، من التحت لمن الفوق، من الفوق من التحت، من التحت لمن الفوق، voilà. نخلط غير بال fouet حتى ندخلهم وشوفوا كيفاش. علاش نستعمل ال fouet؟ Puisque فيها هذوك الفراغات، donc كي نحكم من التحت للفوق نخبط هكا شوية برك يهبط لي هذاك الخليط. ومن بعد كي يدخل لي مليح نجيب la spatule ونبدا تانيك نكمل نخلط من الفوق ومن التحت، بالك يكون قعد لي كاش خليط تاع الفارينه من التحت ولا تبركز. هذا ما كان. نجيب سنيوه اللي حتدخل لي le four، ندير عليها papier cuisson. انا درت عليها الزيت ومن بعد papier cuisson هكذا باش ما يبوجيليش. ومن بعد بسطت الخليط تاعي كامل، خبطتها زوج خبطات ولا ثلاثة باش خرجت هذاك الهواء اللي فيها، وندخلوها طيب. هنا في طيابها ماهيش رايحة تاخذ لكم وقت بزاف، من 12 حتى ل 15 دقيقة. باش تعرفوها بلي طابت تجبدوها وديروا يدكم à peine عليها، الا ما لقيتو والو لقيتوها ناشفة معناتها راهي طايبه، ولا بال cure-dent كيما العادة. نخليها تبرد ونجيب l'emporte-pièce اللي حنستعملو. انا نستعمل شكل قلب، نبعث لكم غير القلوبه هاد الايامات كنت remarquيو. ونجي ندير زوج، ومن بعد هذوك البقايا اللي قعدوا لي نزيد نديرهم، نحاول قدر المستطاع اني ندير شكل قلب ثالث. هذه حنديرها طبقه تانية donc ماهيش رايحة تبان، سما le maximum نرجعها قلب يكون كامل، كان مكسر ومن بعد نسقموه. نخلوهم de côté ونجو نحضروا le ganache مع بعض. هنا جبت لكم بديل la crème fraîche، كاين اللي يستعمل le ganache ب la crème fraîche، انا لا لا. واش درت؟ كاس تاع الحليب مع ربع كاس تاع poudre chantilly، حطيتهم فوق النار حتى يسخن هذاك الحليب مليح. وفي bol ولا في récipient حطيت 300 غرام تاع شوكولا. تحبوا chocolat au lait وحدها ولا تحبوا تخلطوا 200 غرام تاع chocolat au lait مع 100 غرام chocolat noir، هكذا باش يكون معتدل في الحلاوة. انا عن نفسي درت 300 غرام تاع chocolat au lait وجاتني الحلاوة لاباس بها. بعد كي يسخن لي هذاك الحليب ب la chantilly نصبو على الشيكولا ونبدا نخلط بال fouet حتى يتخلط لي مليح ونتحصل على هذا الخليط هذا. هاي ليك ماما البركة حطت يدها. نحط هاد le ganache هذا في الفريجيدير حتى يبرد. ومن جهة واحدة اخرى نكون نطلع في الشونتيي، عندي كاس بودره شونتيي مع كاس غير ربع تاع الحليب، نطلعهم مليح. ومن بعد ما طلعت لي نجيب هذاك le ganache اللي كان برد، bon ما نخليش يشد روحو مليح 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 puisque مانيش راح نستعملو وحدو، نخلطو مع الشونتيي. هذا هو اللي راح نحشي به انا ال pâtisserie، راح يكون خليط بزاف بنين، اعتمدوا عليه. كاين اللي يستعمل هاد le ganache اللي درته لكم وحده، يخلوه يبرد مليح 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 باش يزينوا به ال pâtisserie من الفوق. دوكا نجوزو للمونتاج. نحكم le cerceau هذاك اللي قطعت به l'emporte-pièce هذاك، نبدا ندير الطبقة الاولى. الطبقة الاولى اللي راح تكون ماشي اللي القلب مكسر، راح تكون طبقه سليمة. نبدا نشرب فيها. هنا درت شربات عادي اللي نديروها، كاس ونص بثلاثة كيسان، ولا ديروا كاس بزوج كيسان، كاس سكر بزوج كيسان تاع الماء. خلوها كي تبدا تغلي حسبوا لها 10 دقائق. ومن بعد ما غلات لي وكملت درت عليها مغرفه تاع نسكافي. قهوة سريعة الذوبان هكذا باش يجيني le goût تاعها بنين. وشربت الطبقة الاولى، ومن بعد جبت شونتيي هذيك اللي خدمتها، درت طبقه مليحة. لهنا كان عندي الجوز في الدار، شريت واحد 20 mille، درت به العجب. درت شوية تاع الجوز concassé، هنا اختياري، حبيتو ديرو حبيتو ما ديروهاش. ومن بعد درت chocolat à tartiner، هكذا زدتها زيادة تانيك، هذه اختياريه، تحبوا ديروها تحبوا ما ديروهاش. هنا تحبوا ديروا غير هذيك شونتيي، ديروا طبقات تاع la génoise ومن بعد ديروا شونتيي، طبقه تاع la génoise chantilly، طبقه تاع la génoise chantilly، هذا ما كان. انا حبيت برك نديرها زياده. ومن بعد جبت الطبقة الثانيه، هذاك القلب المكسر اللي رجعته قلب لاباس به مسقم كيما راكم تشوفوا، زدت شربته بالشربات، زدت درت شونتيي. ولا هنا راحت لي، كنت راح نزيد ندير الجوز مع الكراميل، الله غالب ما درتهاش، بصح نتوما ديروها sinon كيما هكا وجات بزاف بنينه. من بعد درت الطبقة الثالثة تاع la génoise، زدت شربتها. احنا نحبوها la pâtisserie تكون مشربه الشراب، كي نحطوا الفرشيطه تذوب تدخل، حنا هكذاك نحبوها في الدار. بعد هذه الطبقة الاخيرة تاع la chantilly، شوفوا درت une couche، ومن بعد جبت انايا وبديت نبسط فيها حتى يجيني طبقه تكون ملساء كيما راهي هكا. نمسح الاطراف وندخلها للفريجيدار. انا هنا بيتها ليلة كامله، ومن بعد نجي غد من داك ولا après 2 heures au minimum تحطوها، ابداو نحو l'emporte-pièce. الا عندكم chalumeau ديرو de côté، الا عندكم شمعة ديروا من الاطراف، ولا خليوها تبرد، ولا كيما درت انايا بطرشونه ولا هكذا كشيفونه تكون نقيه، شمختها بالماء يكون سخون وبديت ندير على الاطراف حتى بدا يتنحى لي هذاك ال cerceau غير بالعقل. شمخ بالماء سخون ونحطها. ومن بعد ما نحيت هذاك le cerceau هذاك، جيت درت من les côtés على الاطراف la chantilly هذيك اللي قعدت لي، سما غلفت الكيكه كامل بالشونتيي من الفوق ومن التحت، وعاود دخلتها الفريجيدير قسمه تشد لي روحها شويه. راهي في الفريجيدير تبرد تشد روحها، le temps اللي جينا نحضروا هاد la sauce اللي نحي نديروها من الفوق. حكمت فنجان تاع كاكاو مع فنجان تاع سكر عادي مع فنجان تاع حليب مع فنجان تاع زيت في الطاس تاع le bras mixeur، وبديت نميكسي كامل كلش حتى نتحصلوا على هذا الخليط. هنا درت لكم انا الفوقاني حيجيكم شوية اقتصادي، خير ملي تروحوا تشرو شيكولا ديروها مع la crème fraîche تذوبوها وديروها. donc درت لكم هاد الصوص هذا، استعملوه في كامل الكيكات، انا نستعملوه في كامل les cakes. بعد ما طلعت الخليط هذاك مليح، جبت زدت عليه واحد المغرفه كبيرة تاع chocolat à tartiner باش يجيني المذاق تاعها مليح. ومن بعد في الاخير باش تجيني une sauce تكون نقدر نمشيها فوق الكيك، جبت فنيجن تاع الحليب، غليته سخنته وبديت نضيف بشوية حتى نتحصل على القوام اللي ني حبته انا، الى قوام يكون سايل مليح، الى قوام يكون شاد روحو. المهم تحصلت على هذاك القوام اللي راكم تشوفوا فيه، وجيت نغلف في الكيكه هذه كامل. بدينا من الاطراف باش يتغطاو لي كامل، ومن بعد من الفوق درتها كامل. شوفوا كفات وقعدت هاد la sauce، قلت لكم نستعملها انا في كامل كيكات، في ال pâtisserie، في les موسكوتشو، في اي حاجة، واقتصادية بالبزاف كيما شفتوا الكاكاو السكر الزيت والحليب، وتتحصلوا على صوص بزاف هايل، خير من اللي ديروا هذاك le glaçage miroir ب la gélatine والحالة حاله et tout. وبعد ندخلوها الفريجيدار، نحو هاد الزوائد ونجو نشوفوها واجدة. شوفوا ديك ال pâtisserie العزيزة، الله الله واش نحكي لكم. هنا بالنسبة للتزيين، انا درت التزيين على حسابي انا à mon goût. حكمت قعدت لي شوية هذيك تاع la chantilly، درت من الاطراف من تحتها، درت شوية هكا de côté. التزيين راح يولي لكم اختياري، نتوما كيفاش حبيتو تزينوها، حبيتو تخلوها غير بهذاك le glaçage وحدها ما ديروا والو، كيما حبيتو. درت شوية تاع اوريو ولا واش عندكم في الدار، شوية تاع شوكولا، شوية تاع اللوز اللي قعد لي، شوية la feuille d'or، واش يقول لك خلطها تصفى، ايا خلطها حتى صفات. كيما كنتو تشوفوا خليتها بردت مليح، حكمت روحها الله الله، واني نقسم معاكم هاد ال morceau. شوفوها هنا، شوفوا انا جبتها من الفريجيدار قسمتها direct. هي non pâtisserie ماشي تكون باردة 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 باش تقسموها، خلوها شوية تطلق روحها ومن بعد كلوها. شوفوا دوك الطبقات التشراب، ما عندي ما نحكي لكم، خير من تاع برا 2000%، 2000%. ديروها في الدار حاجة نقية، على بالكم واش درتو نتوما، تحشيوها كيما حبيتو بالمقادير اللي حبيتو، بالجوز باللوز بال pistache ب noix de cajou، كيما حبيتو نتوما، لكم الاختيار، نتوما تبدعوا. المهم الطريقة، والمهم الصح هي la génoise، والصح هو التشراب كيما نقول لكم. وهذه هي، ان شاء الله تكون عجبتكم، وان شاء الله تكون نالت اعجابكم ووفيت لكم الطلب تاعكم. واش تسحقوا راني هنا، demandez عينيا نعطيهم لكم. تهلاو بزاف في روحتيكم، bye bye.